السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد وردت النصوص الكثيرة من الكتاب والسنة تبين فضل المساجد وبناءها ورعايتها. قال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله، متفق عليه. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 7 يجري للعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته: من علم علما، أو أجرى نهرا، أو حفر بئرا، أو غرس نخلا، أو بنى مسجدا، أو ورث مصحفا، أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. رواه البزار في مسنده وصححه الألباني. الحمد لله، قد بدأت أعمال البناء للمسجد الجامع ومدرسة عبد الرحمن. نطلب منكم التعاون في هذا العمل الخيري المبارك، وأيضا نشر هذا الإعلان بين أصدقائكم للتعاون فيه. ولا تنسوا الدعاء الخاص لإتمام هذا العمل المبارك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.